السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ام طارق. العصير ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون العصير ديال البسكويت بالقرفه. المقادير كما العادة غادي نخليهم تحت الفيديو في علبة المعلومات، ونبداو على بركة الله. طريقه التحضير: هنا انا عندي بسكوي ماريا 7 حتى 8 ديال الحبات، واحد الموزه كاملة، نص معلقه ديال القرفه. اللي كتعجبو القرفه يقدر يعمل معلقه صغيرة. معلقه ديال العسل، 4 ديال مكعبات الثلج، والحليب حتى يتغطى لنا هاد العناصر. غندير هنا نص لتر ونطحن كلشي. صافي العصير ديالنا هو واجد. يا ربي يعجبكم، يجي هائل للاطفال. اللي جاه خفيف يزيد له البنان، واللي بغى المذاق ديال الكيكه يبان كثر، ديال البسكوي يبان كثر، يزيد له البسكوي. نتلاقاو ان شاء الله غدا مع عصير اخر ان شاء الله. رمضان مبارك كريم. الله يعاون.